تنازل من الدعوة. ماكو التوبة اذا ما الوي اذانك، فلا هاي شلت الشرف على راسي. انا مو مثلك ابيع عن عمامه رسول الله على مود الفلوس، على مود الطشه. افتهم، انت مفتهم الطشه بشكل غلط، فاهم لو لا؟ انت لو عندك مبادئ وعندك اخلاق، وانت لو صدق سيد، انت لو صدق سيد او عندك دين متزن به وعندك مبادئ واخلاق، ما تتجاوز على مرة. لكن انت ما اعرف مفتهم الحياة جدا غلط، طلعتها من ملحها. عيب يوم تتجاوز على عشيره، يوم تتجاوز على محافظة، يوم تتجاوز على بنين الموسوي. فانت لو اكو رقابه واكو قانون عدل ويخلوا لك عند حدك، فلا انت بعد تتجاوز على الناس. بس انت تماديت كلش. انت لو ما ابا هاشم، لا ما ابا هاشم، لا ما ابا هاشم وقف لك، كان انت رحت بالرجلين، فاهم لو لا؟ لو ما سيد مقتدى يوقف لك ويدق صدره، كان انت رحت بالرجلين. خل بس يحكي. طبعا مثل ما تشوفون هاي الاطلاله اليوم، وهذا الازياء من ازياء عمر بالكراده شارع العطار. طبعا كلش حلو ملابسه للمحجبات مثل ما تشوفون، اللي سألني البنات طبعا.